كلام الناس لا بيقدم ولا يأخر، كلام الناس ملامة وغيرة مش أكتر. ألا يا بنت الناس بالحب نحلم وفي الصح ننطمر، وانا لا يا بنت الناس تكيد تطفر عاد نندم. وصلوا قالوا له غنية تاع من هذه، قال لهم والله ما بعلم، انا سقسو شرنوبي مانيش عارف الا تاعي ولا تاعه، ما عرفش. وهي non تاع جورج وسوف، وحسني كي يبغي جورج وسوف قال واش رايك عزيز في هذه؟ ولات علاش يا بنت الناس؟ كلام الناس، كلام الناس. جورج وسوف ما يسمعها ما عقلهاش، ما عرفهاش.